لأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه قال أوسطهم ألم أكن لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين فأقبل كذلك العذاب والعذاب الآخرة أكبر كذلك العذاب والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون لأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه
لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين